يا ريتني طلبت كنت دفعت لنفسي بس. تقول حاجة يا ميمو؟ لا بقول بحبك قوي. وأنا كمان يا حبيبي. وشك منور النهاردة ميمون زي القمر ما شاء الله. أصل أنا لسه مستحمى. والله مبروك ألف مبروك زي القمر يا حبيبي ربنا يحميك. مش هتقولي بقى كنتوا بتتولدوا في إيه النهاردة؟ ها؟ لا ما كناش بنتودود ما كناش بنتودود في حاجة خالص. عليك يا ميمون كده برضه بتخبي عليا كده برضه انت صاحبتك الانتي لا زعلان زعلانه ومقهوره يا ميمون. لو النبي ما تزعليش يا ست سكسكه انا عايز اقول لك والله بس هم مستأمنيني ده انا حتى مسميني مأمون الامين. طب ده كلام برضه يعني هم مستأمنينك وانت مش مستأمني؟ عيب عليكي والله تقولي الكلام ده يا ست الكل. طب امال ايه؟ يلا ميمون انا حاسه انك عايز تقولي هتموت وتقولي هموت واقول مش قادر. طب يلا يا ميمون قول يا حبيبي. عايز اقول قوي. قول يا بابا قول. قول ما يهمكش من حد قول. ماشي. انا هقول. بس بالله عليك اوعي تقولي ان انا اللي قلت لك. بيسا لو عرفت ان انا اللي قلت لك هتزعل مني قوي. معقول يا ميمون؟ انا برضه اعمل حاجه تضرك؟ لا يمكن يا حبيبي انا صغرك اكتر ما انت صغير. لا يا بابا. يلا قول. قول يا حبيبي. ماشي. عارفه عم بيسا اللي اسمه جمال اللي كان عايش في ايطاليا؟ طبعا عارفه ما انا اللي ضربه الفيزا ماله ما والله كنت عارفه ان وبعدين كم بيسا بقى ورثه الارض بتاعتي والله بقى هي الحكايه كده. طيب يلا يا ميمون هسيب لي وشد انت بقى. اذا انت هتعملي انت شكلك هتوديني في داهيه وتقولي ان انا اللي قول. عيب يا ميمون انا برضه اعمل حاجه تضرك ده انت صاحبي الانتي. يلا حبيبي حاسب لي وشد انت. احسب لك على ايه؟ كل دول يا حبيبي. كل دول ماشي. لا وفي الحجر ده لا كانوا ثلاثة تقريبا. ثلاثة؟ لا وكنت عازمة واحدة صاحبتي الظهر بسأل الطلبات كانت ايه وحاسب عليها. لا انا هجيب معاش امي لعم عاطف ياخدوا كل الشهر ده بقى. معرفش يا ميمون شوف هتعمل ايه يا ميمون حاسب يا حبيبي وقوم شوف هتلعب الاولى ولا هتعمل ايه عشان محتاجة افكر شوية بس معلش. لا انا هقعد معاك عشان ما تودنيش في داهية. طب هتقعد بس ما تعملش دوشه يا حبيبي تقعد في هدوء ماشي عشان محتاجه افكر شويه بقول لك. ماشي. انت كده هتفكري ولا هتفجري؟ هو ده اللي في هدوء؟ لا اهو اهو اهو. مش ليه؟ ده هي الحكايه كده. والله ماشي ماشي. انت بتكلمي مين؟ هو في حد قاعد في القعده غيرنا؟ ماشي. انا مش معاها. انا اصلا جاي وماشي مش مطول. كنت هعمل ايه يعني؟ مش عايزين تدخلوني ماشي.